ኒና ወዳጄ ፕሬዝዳንት ኢማኑኤል ማክሮን ኢትዮጵያ በሰላማዊ መንገድ የቀይ ባህርን አክሰስ የማድረግ ፍላጎቷን በዝርዝር ተወያይተናል። አምባሳደር ህንዲ አብ ኤርትራ መሰለ ስልጣን ኤርትራ ዝገብሮ ርክብ ስርዓት ብልጽግና አብ ልዕሊ ኤርትራ ወራር ብምፍጻም አፍ ደገ ባሕር ንምውናን ወታደራዊ ምድላዋት ይገብር ከም ዘሎ ዋና ጸሐፊ ውድብ ዓለማት ዓለም አንቶኒዮስ ጉተሬስ ለማዕቲ ናብ አዲስ አበባ ፈረንሳይ ኢትዮጵያ ባህርና አፍ ደገ ባሕርን ክትረከብ ክትዕግዛ ሚሳኤል ሰርዶ ኤርትራ ብዙሓት ካብ ዘንብሮና ከም ዘውደቀ ናት ኩሉ ነገር አተናምበ ሃይለ ፈናል ደኔና ክልተ ሕዋት ህዝብ ኮይና መፍለይ ለይውዱ صمد كويتا صمد قدم انت اذا كنت كم حدش تقرم انت تباسنا نعرق صبغ تسرحنا خان مرق نتزس قرنا تريد سقم قلت خون كاس كم حدا قلصن سلام تازي ناي ويني كي مسلكاتكم ناي بركت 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 ولا سب سلام تاي زبيرز لايك مغار جمر سنه صانحت بيس سلام سلام كاني يوردل سلام اواني علم بعلمو سلام يوردل هاجرنا سلام انتخينا علم بعلمو نحنا نقسم من اسي يقسم عديتا نقسم ابوتا تقسم زغابير املاك بعلمو محرته وردل امين كم زغيرو سبعات كم زغيرو forget it just forget it alright big minded هذا خدي نقول دلو سبي حنت نقدر نفلت مسكعوه زي المنقسقاسات ما تيوم زمخروه الرخاخاس كم زولنا سلاز فلت شوعات حنقول يدلو زي عود حنكم شوعات حنقول يدلو نعم زي نقبر الكايو بسمع كثير الدقدق أيبلني راس أبونا سلاز زي بزحات سبات كم أسلا دي صعوبهم ناي سياسيدو ناي قليدو الكا ناي متألم قالت زلهم سبات اللو تعال تساقهم مسانتا ني إفريم مخير كايو تنبول حيلي أطواني برتع تموكرو سيدي مخنياتو قد محجي أبتي من قسقاسات بزح ترعيش من قسقات تجميرو أمونغو فركشكش دبالي كوميتات تموكرو اللو نقزار سو خبتم أبدي من كعدي زبال عكي نايتو من إسيات تقبري نعنعات تايكم زمتي يفلتي أتي دبنا حماق زخونة قدا كابل الإيرترا تأنتي مزنبرة تأنيلنا له أنا بستفعل عليه قط أنا قريتي كابز زعب بسبونا قرن إيرترا يلا سلمتاي مالت قدا بملعلو إيرترا سرجع كون الله يديجا كون الله يبيت مرت كون الله يحكمنا كون الله يبلكونان كم مالت هيكم حدث سربيت ندريتيكا أبي سربيت كبلع كستي تراوست كل نجار كباك غادي بغي ود جنا يكون زيرترا دليتها تنغيت قبر تأثيرا نيرا زي دبنا زي تسقم زين تتعلي لا إيرترا بزي مسلاخ كيدي حج زيادة دما إيرترا نخلو تسقطاتها كتقاملو نخلو تزلوا عبدلات كتقام مس كله كتسرح كتقواي عدل كبايو سلازي إذا جرازي قبل الإيرترا ما لايو نبي حكي أنا عايزكم كتريوه دايمو قدانيرو تعاليوم من تايمو قال خبركم يهم no this is a big thing عبنا قريزي لذي ندعر حج دما زقوني يقول مخنياتنا إيرترا أفزي قد عايز زقتوا أهيلو نخون تسفى قبر بزقوني يقول من قدي كن كلا خلو زلنا كن إلا يلو زلنا قد عيني now أرنا أفريقيا عن تاريخها أفكم كتوا كازغد بزقنا قريز اللوا ولا تمنقس كيدا ليه زقات ونقرات اللوا كيف توي نابكم زوت ونقرات كم زلون فلتينا ذا سلزيا وسب يرفو منقس أمريكا مبل كتبتن حمسان مسراتنا أمريكا تبعلي زدال زلو ولا بعيلا I don't know ني إمباسنا إيرترا ني منيستر جاتو صعينا إيرترا كمدما بيت مرحتنا إيرترا عبديمم بحدا سلبريت كجبر كن رخلنا كن من تاي بدحر مغارجا نوير عقد كيدهم كم زلو يزردعنا العي قالوا سب دايمو بحدا كيك بلعو قالوا سل ترايدي خد حق سكايب لك نو أبزيد الرجال زخد بس كن من تاي صبو نقر تسرح إلا بدحر مغارجا كبدا كك خلاله مغنياتو زي فوتو أب بحالا دبلوماسي عب ترجمي زل سنتات شو يلكايكون كان السوشيال ميديا كتصابغ الكاتور ملخت كتم حلال في الكاغا اب دبلوماسي سلت تسيل دما تزمدنا نابي غوسي خيت كم زلهم زتمبول كازل شركنات نابي غوسي خيت كم زلهم زتمبول كازل so this is I'm happy انا حقوسي دما
ንጆርጅያ ሂወቱ ፍሉይ ነገር ክመፁ ስለዝደሊ ብውልቃ ይኮንኩናይ ነቲ ኣብ ግንባራት ኮፍ ኢሉ ንነዊሕ ዓመታት ዝመከተ ነቲ ኣብ ፈቆዶ ከርፋሕ ናብራ ዕድላቱ ያ ዕድመ ንእስነቱ ዘወፈየ ነቲ ሃገር ስቲል እውን ዝወፍእ ዘሎ እንተወሓደ ሰላም ረኺቡ ንገዝኡ ክምለሰሉ ዝኽእል ተረጋጊኡ ክነብረሉ ዝኽእል ሂወቱ ክመርሓሉ ሂወት ስድሩ ክርየሉ ዝኽእል ኣጋጣሚ ክፍጠር እዩ ኢለ ስለ ዝኣምን ክፍጠር ከዓ ምዃኑ ስለ ዝረኣየኒ ናይ ብሓቂ እንኳ ኣብ ዝብቅዓካ ነዚ ህዝቢ ክንብሎ ንደሊ ደገ ዘለና ጎደለና የብልና መብዛሕትና ዘለና ኣለና እዩ ወላ እንተወሓደት ናጽነት ምርጫታት ኣለና እዩ ተብ ኤርትራ ዘሎ ሰብ ግን ብሰንኪቲ ተፈጢሩ ዘሎ ኩነታት ብሰንኪቲ ዝወርድ ተሃገር ዝወርዳ ዝነበረ ትገዳ ጥራይ እኳ ይኮነ ተኣሊልና ኣብዚኣ ከነፅራ ዝደሊ ኢትስ ቢዮንድ ዳት ካብ ገዳ ንኒአው ዝሓለፈ እዩ እንታይ ተላዒልና ዘሎ ሕማቕ ዓይኒ ናይ ኣሜሪካ ሕማቕ እዝኒ ናይ ኣሜሪካ ኩሉ ግዜ ኣንጻርና ሕማቕ ንምግባር ጽቡቕና ብሕማቕ ከም ዝትካእ ኩሉ ሰብ ብሕማቕ ከም ዝፈልጠና ኩሉ ነገር ሽግር ከም ዝኾና ጌርካ ንዓለም መንጋር ስለዚ ኣዝዩ ነግራም ዝኾነ ፀላኢ ዝነበረ ኢና ናፈታው ቀይርና ዘለና ስለዚ ዓብ ነገር እዚ ካብ ሕጂ ንድሓር እንተኾነ ኣሜሪካ ፋይላታ ብዙሕ ስለ ዝኾነ ኤርትራ ኣብ ፋይል ናይ ኣሜሪካ ክትመፅእ ኣይኮነት ተስፋ ንገብር ብዓብዩ ግን ኩነታት ናይ ቀርኒ ኣፍሪካ ኩነታት ናይ ሱዳን ኩነታት ናይ ሶማልያ ብዓብዩ ትብልፅግና እውን ናብኡ ክምለስ ስለ ዝኾና ኢና ስለዚ خبرك از بيرترا እንኳ ኣብ ዝብቃዓካ ዝኣክል ቃላት የብለይን ከምኡ ክብለካ ዮሃና ክንብል ንደሊ መዓልትና ጽነትና ድርብ በዓል ኮይኑሎ and it's really beautiful እቲ ኤሮፓ ሕብረት እውን እቲ ኤምባሲ ናይ ኤሮፓ ሕብረት እውን ናይ ብሓቂ ኣብቲ ናይ ኤርትራ ትገብሮ ዘላ ጻዕሪ ናይ ብሓቂ ዝናዓድዩ ተስፋ ዝህብ እዩ ብብዙሕ መንገዲ ክትሪኦ ከለኻ ተስፋ ዝህብ ነገራት ኣለዎ now let's go back to the second one which is very very interesting ኣብዚ ሓደ ሰብ እንታይ ኢሉ ፖስት ገይሩ መስለኩም ማርኮ ሩቢዮ እንዲሁ መልእኽቲ ናይ ማርኮ ሩቢዮ ረይዎ met with Ethiopian Foreign Minister today to discuss expanding our security partnership and increasing commercial opportunities between our two nations زين يا ريت تصفتناتو اسمن تراخيبه يبلالهم ሚኒስትር ዲያቶ ጻይና ኢትዮጵያ ተራኺበ ዛዕባ ናይ ጸጥታዊ ሽርክነት ዘለና ንምስራሕ ከም ድማ ነቲ ዘለና ናይ ቢዝነስ ዕድላት ድማ ንምዕማቁ ተዛቲና That's it. So, نزين ترايك قبري there are many things about background زي تبع مالتي. So, behind the scene كنا ببزلو بزحلو هذا كابتي نتكونتات مغاربة زوبوزولو نتايلو تي بزعبا يرترا قدانا يرترا بمتنسو زي تحقوس الزنبري مالتي. كاميرون هاتسن زبل بحال ذكرنا أفريقيا زفلت اب ستيت ديبارتمنت دما يسرع زنبري نتكونتات أكايدا ناي أمريكا زفلت مالتي. We know that Washington is deeply concerned about Addis's bellicose threats to take Assad, as well as their disengagement on geared talks with Egypt, and now their direct support to RSF in Sudan. This is Araba. Washington, when America, Marco Rubio, na Addis Ababa. حماق كايدا صبو غير يزفلطو انتي مالتيو ابزح نغرات حماق منقدي يخدو خمزلو يفلطو نيروميو اب غداينا حسبنا بلمس ኤርትራ ዝገብርዎ ዘለው just give me a second አዚያ ጽቡቅ ገይሩ ክዳና ዘለው መጀመሪያ ካብዚ እንታይ ብላሎ ንአዲስ አበባ ኩሉ ትሽርሕን ጉርሕናቱ ዋሽንግተን ጽቡቅ ገይሩ መስፈልጦ ብፍላይ አንተ ቃላላ ኣብዚ በሊኮስት በል አገዳስ ቃልያ እንታይ ያሳደማ ኣብ ዲክሽነሪ ከኩም ተሪኽማ someone who is eager for war aggressive or inclined to fight هذا سب ويون حدا أكل نجارات بأس ترى زين هذا سب بديهم لهم يبي بلتقلنا أبتت مرحمتنا يا أبي أحمد بجك بأسن كويناتن كان نجار كم زي فلت واشنطن تبغى فلت أمالو يلنا بس نبي حكي على داسي زربايز الذي مس إيرترا بعسب يلو نبكينات خي كم زغل مزجبسي بقول ناي جرد عم فتاة كم زلوا حجة ما دعم سر حجزوا أب سودان زجبرو زلوا حبوا نجارنا له سترا يكون أب تجري زجبرو يفلتيهم أب أمحرز زجبرو زلوا يفلتيهم بفلا ماركو روبي يفلتي تبغى غير يفلتي سلمت يفلت أبزم سألكم يعني من يصير قدرات وصاينا أمريكا خيكونوا خلوا مس اسكندر نجا تراخي بنيري نايفانو حلاف اسكندر نجا ما نقداينا يا محرا أبي أحمد ديمقراطين سلامه حزبي يشوف كم زلوا أبي تبيع يزارب نيري فيديو سألكم نيري لذي أبي أحمد تحن الحدث الناس مخانو ماركو روبي يسبق يريد فلت كلا جندة تسلو زلومبر so أجي إذا نجار سلسلة فلت زلوا بيلا غيرنا عن جو أبو واشنطن وأمتيو أتسقع عبيلو بيلا غير رسمي والله so نبذ خلي بلالو It is typical of Rubio to publicly downplay, ignore those concerns, and focus on areas of common interest. Marco Rubio حركاتهم زبالة دبلوماسي زخول ويكات دبلومات مخانو زنقرالي نتخلو زلو نقرات ما حبيو
እንታይ ኢሉ ናይ ሴኩሪቲ ምሕዝነት ኣለና ከምኡ ድማ ናይ ቢዝነስ ምሕዝነት ኣለና ኢሉ ነቲ ጽቡቕ ነገር ጥራይ ደገውፅዎ መዓት ፀገም ከም ዘሎ ምስ ኣዲስ 3-4 ግዜ ደው ኢሉልኝ ንብልጽግና ንኣቢ ተጠንቀቕ ክብሎ ብጉዳይ ናይ ቀይ ባሕሪ ብጉዳይ ናይ ሶማልያ ብጉዳይ ናይ ቀይ ባሕሪ ከምኡውን ኣብቲ ከባቢ ብዝግበር ዘሎ ክንደይ ግዜ ደው ኢሉ ኣጠንቂቕዎ እዩ ሕጂ ድማ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ነቲ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ክሳብ ዝድንዝዝ ኣስሚዕዎ ከም ዘሎ እዩ ሕጂ እንታይ ይብሉ ኣለዉ but that doesn't mean that progress is not being made ዝማለት ግን ለው ጽቡቕ ነገር ይግበር የለም ማለት አይኮነም these issues are complicated enough that I wouldn't expect much progress in a single meeting. The question is whether Rubio will actually stay engaged or delegate this issue to less empowered underlinings. ስለዚህ እዚ ጉዳይ እዚ ኣዝዩ ኣገዳሲ ምዃኑ ድሕሪ ምግላጹ እንታይ ዝብል ዘሎ ማርኮ ሩቢዮ እቲ ኩነታት ከቢድ ምዃኑን ብዙሕ ስራሕ ዘድልዮ ብዙሕ ምክትታል ዘድልዮ ምዃኑ ይፈልጥ እዩ ግን ትሕቶ ግዜ ኣለዎ ዶ ነዚ ኣተኩሮ ክበይ ይኽእል ዶ ወላ ናብ ሓደ ሰብ ክጉሕፎ ይኽእል ንሱ ክውስን ዝኽእል ዝብል ዘረባ እዩ ብሓፈሻ ካብ ብዙሓት ክኢላታት ብዝወፀ መንገዲ ብልጽግና መርዲ እዩ ተቐቢሉ ዘሎ ብዚኣ ከምዚ ውዑል ተፈራሪሙ እቶም እንዳ መን ኢኻ ትብሎም እንዳ ኣቢቹ ኩሉ ነገር ናይ ብሓቂ ኣብ ምስ ዋይት ሃውስ ምስ ኣሜሪካ ወይ ምስ ናይ እስራኤል ተተሳኢሎም ኩሉ ነገር ሽግሮም ዝተፈትሐ ይመስሎም ብዩ ብኸመይ እዮም ዝትንትንዎ እንዳ ብልጽግና ስለዚ ንዓታቶም ክትሕዘሎም ኣይትኽእልኒ ኢኻ እቲ ናቶም ኣረዳድኣ is a little bit different ኣብ ዞን ክትሪእዎም ትኽእሉ እዮም እንታይ ይብሉ ኣለዉ ኣብ ዓፋር ዝርከብ ዕጡቕ ሓይሊ ነቲ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ንዝኸፍቶ ውግእ ዝመርሑ ጀነራላት ምምዳው ኣፍሊጡ እቲ ዕጡቕ ሓይሊ ኣብ ውሽጢ ሓደ ሰሙን ኣብ ልዕሊ ትግራይ ኩናት ንክኸፍት ብስርዓት ብልጽግና ኣንፈት ከም ዝተውሃቦ ዝፍለጥ እዩ ኣብ ዓፋር ዝተወደበን ብስርዓት ብልጽግና ዝድገፍን ዕጡቕ ሓይሊ ትግራይ ክሳብ 10 ጉንበት 2018 ኣብ ልዕሊ ትግራይ ውግእ ንምኽፋት ምድላዋቱ ከም ዝወድአ ጥሉል ሓበሬታ ረኺብና ኣብ ናይ ትማሊ ዜናና ምጽብጻብና ዝዝከር እዩ ሎሚ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ ከም ዘመልክቶ ድማ እቲ ዕጡቕ ሓይሊ ነቲ ውግእ ዝመርሑ ጀነራላት በብግንባሩ ምምዳው ዘመላኽት እዩ እቲ ኣብዚ ሰሙን ኣብ ልዕሊ ትግራይ ኩናት ንክኸፍት ብስርዓት ብልጽግና ትእዛዝ ተዋሂብዎ ናብ ወሰን ትግራይ ተጸጊዑ ዝርከብ ዕጡቕ ሓይሊ ኣብዚ ሰሙን 5 ግንባር ከም ዝጣየሸ ዝሓበረ ኮይኑ ብግንባር ሰቆጣን ጸለምትን ጀነራል ከበደ ፍቃዱ ብግንባር ኣጽቢ ጀነራል ጉዕሽ ገብረ ጀነራል በርሀ በራኺ ወዲ ራያ ድማ ብኣንፈት ሽኸት ወይ ድማ ኣብ ዓላ ንኽመርሑ ዝተመደቡ እንትኾኑ ነዚኦም ዘተሓባብሮም ድማ ጀነራል ገብረ እግዚኣብሔር በየነ ወደን ጡር ምዃኑ ካብቲ ቦታ ዝረኸብናዮ ዝተረጋገፀ ሓበሬታ የመልክት ንኹሎም ብድሕሪት ኮይኖም ዘተሓባብርዎም ጀነራል ጻድቃን ገብረትንሳኤ ከም ዝኾኑ ዝሓበሩ እቶም ፍልፍላት እዚ ንምግባር ካብ ስርዓት ብልጽግና ሽፋን ዝህብ ከበድቲ ተጽዋራትን ነፈርቲ ውግእን ደገፍ ከም ዝግበረሎም ቃል ተኣትዩሎም እዩ ይኹን እምበር ካብ ዓቕሚ ንላዕሊ ኮይኑ እቲ ውግእ እንተተጀሚሩ እሞ ምናልባት ሰራዊት ትግራይ ደፊኡ ናብ ዓፋርን ኣምሓራን እንተኣትዩ እቲ ስርዓት ተወሪረ ኢሉ ብምእዋጅ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ቁልዕ ኩናት ክጅመር ከም ዝኽእል ይዝግመት ስርዓት ብልጽግና ቅድሚ መረፃ ኣብቲ ውግእ ናይ ምስታፍ መደብ ከም ዘይብሉ ከም ዝተነገሮም ዝሓበሩ ኣብቲ ቦታ ዝርከቡ ፍልፍላት ቀንዲ ዕላማው ተጋሩ ነንባዕሎም ንኽዳኸሙ ብምግባር ምስ ተዳመዩ ድማ ድሕሪ መረፃ ብቐሊሉ ንትግራይ ምቁፅጻር ዕላማው ከም ዝኾነ ይሕብሩ ስርዓት ብልጽግና መረፃ ንኽተኣጓጎሎ ከም ዘይደልን ብማሕበረሰብ ዓለም ቅቡልነት ንምርጋፅ ድማ ግድን መረፃ ክካየድ ከም ዘሎ ቆሪፁ ከም ዝተለዓለን ዝሕብሩ እቶም ፈለጥቲ ውሽጢ ክሳብ 24 ጉንበት ድማ ናብ ትግራይ ሰራዊቱ እትዩ ንኽዋጋእ ድልየት ከም ዘይብሉ ኣረጋጊፆም ስለዝኾነ ንሓደ ዓመት ሙሉእ ዝኾነ ዓይነት ለውጢ ከየምፅእ በቲ ስርዓት ክቕለብ ፀንሐት ዕጡቕ ሓይሊ ሕዚ ናብ ትግራይ እቶ ዝብል ተሪር ትእዛዝ ከም ዝተውሃቦን በዚ እውን ኣብዚ ሓፂር መዓልቲ ውግእ ከም ዝኸፍትን ተረጋጊፆሎም እዚ ዝድገስ ዘሎ ውዲት ደቂ ሓንቲ ማህፀን ተጋሩ ዘቃትልን ዘዳምን ምዃኑ ዘሕዝን እዩ ዝብሉ ወሃብ ትርኢቶም እዚ ጠጠው ንኽብል ድማ ብዙሓት ይምሕፀኑ ኣለዉ እኔና ወዳጄ ፕሬዚዳንት ኢማኑኤል ማክሮን ኢትዮጵያ በሰላማዊ መንገድ የቀይ ባህርን አክሰስ የማድረግ ፍላጎቷን በዝርዝር ተወያይተናል ከዚህ ቀደም በተደጋጋሚ እንዳነሳ ነው 130 ሚሊዮን ህዝብ ያላት ሀገር ኢኮኖሚያ በፍጥነት እያደገ ያለች ሀገር ተጨማሪ አክሰስ የሚያስፈልጋት ሀገር በዓለም ህግ በሰላማዊ መንገድ በዲፕሎማሲያዊ መንገድ እንደ ፈረንሳይ ያሉ ወዳጅ ሀገራት ተጠቅመን የምናገኝበት መንገድ ላይ የሳቸው ጠንካራ ድጋፍ እንዳይለየን የቀረበላቸውን ጥያቄ እሳቸውም በአክብሮት ተቀብለዋል ለዚህም ከፍተኛ ምስጋና ያለን ሲሆን መላው የኢትዮጵያ ህዝብ እና መንግስት ከፈረንሳይና ከፕሬዝዳንት ኢማኑኤል ማክሮን በዚህ ረገድ የሚጨበጥ ውጤት የሚጠብቅ መሆኑን ከወዲሁ ልገልጽ ፈልጋለሁ ባይዘወይ እትፊት ንፊት ዝቃወም ሰብአዩ እቲ ዘሰጠታ እንድሕር ለቢመን ዝብል መሽኳቲ እቲ ትሚሉና ዓይኑ ዝርእኻ ኣሰራቂ የድብሎ ማለት ብከምዚ ዝገልጾ ማለት ነዘማን ዝደለው ኤርትራውያን ቀድሚ ሕጂ እኮ ስደት ዝነበሩ ዓዱ ከኣቱ ከሎ መንግስቲ ዓዲ ኢሉ ኳይ መንግስቲ ጤሳ ሂቦም ኣብ ትገፊሕ ቦታታት ርዩ ንዓና እስከ ግደፍዎ ነተማኡ ዘለዉ ኸ
بمعري يكايدوا اللودو نبل بمعرس ينابروا اللودو مريت كو توهيبوهم دو كاب غزا خراي وصيم دو كاب لمنا ابوي ابو حبوي وصيم دو كاب عناتات سكو وصيم دو اسكنبل زري كونني تحقي ارزو كوين كات تزارب كلخا طعمي كل طعمي زمس سلازي ابسمرا دጫቃጭቆ دلو ودسمرا خيمسلكي ابسمرا دغوي دل غزا زغز حجون ودسمرا يكوننكو تولجه لقبا ودلقبا ادرسو زي فلط عدو داي فلط بعل ገንዘብ وبون دا خفلكا غلندا غبركا يسرح دلو صباح نغو خرخخبنا ازي فيت نفيت مسغطمه كالا ايفينا تتصل مغنياتو نتدخا اندا علخا نتي بعل ገንዘብ كمص ايكون يخمو سبكا كبد وصالا دحر دا حق نحر كوينا تا اكايات خيدا لا خوينا كاب زخودلو بوتاتات يسرحلو نت ورساي يسرحلو نت منسي يسرحلو نت مندلاي كساب حجي كيسل تشوز خيد زلو مالت اتا حدامي ود حدامي تتزارب كمان كيف يبلا نبز مسيا انتي دبحال كادر خدكون كتحفر يزغبا مخنياتو قريتا عند حتت تتزارب يزغبا نحنا قريتا خنحتت ندا حتتنا فقم دابلنا نعومينا خنزارب يزغبانا بازو خوينكا بغنزبكا معرخ ندي عبلتنا تقبر معرخ ندي مريسكا بوتا تغزق نري لنا ناباي كخيديو ابي كصحنا يخا صباحن غون قدميت الله مالت نحنياتو قانقو زي صريه تغنيو زي صريه زخوينو نعايك مغوتني ويد ما نعايك زاربن ايكنني تغرنيو اصري اصفيفو هو ابزن كمزني اب كمزن كاخمزيو كله خمز خون كايكنني مكمتين نطرح سمع زخين سلامنتاي ايرتراوي انتاي يحلفالو نري نسمع لنا عورات هيكونا እታም በጽሕኩም ትፈልጡ ወረ በጣም ይኹም ትሕዝኑ በቃ ከኩፉ እንበር ጽቡቕ ይትዛረቡን ይኹም ከኩፉ ሲልኩም እንበር ጽቡቕ ሲልኩም ካይ ትመጽን ይኹም ኣብዚ ግልብጥ ኢልካ በቲ ሰለስተ ነፋይቶ ሰለስተ ካም ዝዮም ሰለስተ ገጽ ሒዞም ዝኸዱ ምስ ህዝቢ ክኾኑ ከለው ጽቡቕ ዛረቡ ኣብ ሜዳ ክወጽ ከለው ጽቡቕ ዛረቡ ኣብ ውልቀ ሰብ ክረኽቡ ከለው ካ የልቁሱ እዚኦም ኮይና ንሕና ኤርትራውያን እዚኦም የድሪ ኣነ ዝሰማዕ ኣብዚ ማለት ከይዶም መጽኦም ስነ ተኸኩፉ የሪኡኻ ከኩፉ የስምዑኻ ይበኺልካ ምሽ أبتوكم سمعتهم هو إرترا دا بتعم صبوا قال هالو كم مني خات فرح دلخا كم مني خات كلا خل دلخا نتحقي نتخون زقبوع تتزاربك إزي كفاء أيكونن حما أيكونن مقوام كأيكونن بايزوي إتفيد في زقاوم سبعي إتزاي سكتها عند حر لبي من ديزبن مش قاتي إتي تميلنا عينو زر خاص سراقي يدبلا معنا بخمس يد قل سمارة في نزمان زدلو إرتراويا ترديكم دللا سلازي باب زقبا عنا نحنا كينا خنكيد حسابنا خنفسس كمحوار كنرارادا مسألة لنا جن زي اللي قالت ندام أنا زي اللي رئيسنا تزاربنا نزن أمانو نزن رعمو زبها الزربة هيتدوقفوه نزعل الزربة يتصعبوه حتى تزاربوا حتى زلوا خوون زلوا وقعة خوون على ونبل ثانك يو هابي يوم عدلنا عاطل أمباسادر هندي أب إيرترا مسبسلطان إيرترا زغبرو ركب يغصل أب إيرترا زركب أمباسادر هندي كم أكالتي زمدنا هندن إيرترا نممحياش كجبر صنحا ركب تمالن بغرمي تمالي مس مينيستر قديات وصاي مينيستر حرشة إيرترا زتا أكايدو أمباسادر هندي أب إيرترا بمخان بعصر شوعات تطرق لتشان إسران شدشان سرحو زجمرة أمباسادر شيراراج كمال تمال عصر تغلت جنبوت نبيت صحفة مينيستر قديات وصاي إيرترا بمغنع مس مينيستر عثمان صالح ترخيبو 5 زاتي قليتون أتا أمباسادر مس مينيستر عثمان صالح كليتياو حبراو زمدنا نمعزاز كم استزرارب بمقلاص أمونغو إيرتران هندن نخلتا هاجرات أبزقد دسلات نبزل على درجة نمبصحو كم استزراربو حبيرون أزخم زيلو خلو أمباسادر شيريراج كمال بعصر تحرق جنبوت كلتشان إسران شدشان نبيت صحفة مينيستر حرشة بمغنع مس مينيستر حرشة أتو عرفاين برها تراخيبو كم استزاتي أبتي أبقصات محبراو من رخيبتات نايتي إمباسي زلت أفا حبريتا أرديو أمباسادر شيريراج كمال كلتياو موغنات أمني حبر أقداسنا زلو قديات بفلايكا حرشا مصنون كنكن أتكلتن إنساتاتن ممعبال وطيت سبا عملكيتهم كمستزاتو يحبيرون أبتركب أبكلتين حقرا وحسنات مقبن زلاغ معبالا نمرقات أم هناس عغمي مكفال تموكرون تكنولوجي نمعباي كمسترادادو أتب منقدي أمباس هندي أب إيرترا زوز حبريتا عملكيتو أمباسادر هندي أب إيرترا أبزن زحالف أواروح مسبر كزبولو مينيسترات علوت حالفت منقسي إيرترا ركبا كايدو 5 نبرز فلاتيون زمدنا إيرتران هندن صقاو عقم سبن ممعباي حرشاون تمرتاو من دقافات المبرا كم كند أتوكرو زرعيو زمدنا إيرتران هندن بواقعي عب قنبوشان 993 يفليمو زمدنا إيرتران هندن أمداي تمرتي تسعاد ديجتالاو تحت غرص زلو ركبات قال كلتياو من دقافات المعماء نمبرا بلعلو سب السلطان السمرحة مبت صحا مكاري ركبا هندن إيرتران بمسارة أبكلتشان إسران كتن إسران سلسان زكايدو نقدن وفرن تمركي سوز واتس مصنعتي ناي 10 شوعاتنات ب$9.5 مليون نقدن
ንግድን ወፍርን የካይዳ ህንዲ ብብዝሒ ናብ ኤርትራ መድሃኒት ማሽነሪ ዓለባት ልኽ ክትኮን እንከላ ኤርትራ ድማ ሕርሻዊ ፍርያት ቆርበት ናብ ህንዲ ትሰድድ عيشل مرحي ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ሎሞን ድራማ ቀፂሉ ውዒሉ ይርከባሎ እዚ ዝሓፈር عيشل مرحي ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ንመርዓ ፈረንሳ ኢማኑኤል ማክሮን ኣብ አዲስ አበባ ተቀቢሉ መስኦ ርክባት ምስ ኣካየደ እታ ልምቲ መሰልቸው ዝኾነ ድራማ ደጊሞ ይርከባሎ ኣብዚ ዝሓለፈ 3-4 ዓመታት ኢማኑኤል ማክሮን ክልተ ግዜ ናብ አዲስ አበባ ተመላሊሱ ነይሩ ኣብቲ ዝገበሮ ምምላስ عيشل مرحي ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ፈረንሳ ኢትዮጵያ ባህርን ኣፍ ደገ ባህርን ክትረከብ ክትሕግዛ ፈረንሳ ኢትዮጵያ ሓይሊ ባሕሪ ክትዕልመላ እናበለ ክዛረብ ተኸታቲልናን ተዓዚብና ነርና ክሳብ ኣብዚ ሕጂ እዋን ግን መንግስቲ ፈረንሳ ንعيشل مرحي ኢትዮጵያ አብይ አሕመድን ሕልምታቱን ዝምልከት ዝገበሮ ዝኾነ ይኹን ቅንጣብ ነገር የለን عيشل مرحي ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ሎሚ ምስ ኢማኑኤል ማክሮን ምስ ተራኸበ ፈረንሳ ከም ሃገር ነቲ ኢትዮጵያ ተካይዶ ዘላ ምንቅስቃስ ንባሕርን ኣፍ ደገ ባህርን 130 ሚልዮን ህዝቢ ዝሓዘት ሃገር ቀጥታ ወደብ ስለ ዘድልያ ፈረንሳ ነዚ ከም እትርዳእን ንኢትዮጵያ ኻ ብሰላማውን ሕጋውን መንገዲ ባህርን ኣፍ ደገ ባህርን ንኽትረክብ ክትሕግዛ ቃል ከም ዝኣተወትላን መንግስቲ ፈረንሳ ኻ ንኢትዮጵያ ባህርን ኣፍ ደገ ባህርን ከም ጻላ መብጻዕታት ከም ዝኣተወዩ እዚ عيشل مرحي ክዛረብ ተሰሚዑ ዝርከብ ዘሎ እዛ ቪድዮ ናባኹም ከብላ ንከታተላ ኒና ወዳጄ ፕሬዝዳንት ኢማኑኤል ማክሮን ኢትዮጵያ በሰላማዊ መንገድ የቀይ ባህርን አክሰስ የማድረግ ፍላጎቷን በዝርዝር ተወያይተናል። ከዚህ ቀደም በተደጋጋሚ እንዳነሳ ነው 130 ሚሊዮን ህዝብ ያላት ሀገር ኢኮኖሚያ በፍጥነት እያደገ ያለች ሀገር ተጨማሪ አክሰስ የሚያስፈልጋት ሀገር በዓለም ህግ በሰላማዊ መንገድ በዲፕሎማሲያዊ መንገድ እንደ ፈረንሳይ ያሉ ወዳጅ ሀገራት ተጠቅመን የምናገኝበት መንገድ ላይ የእሳቸው ጠንካራ ድጋፍ እንዳይለየን የቀረበላቸውን ጥያቄ እሳቸውም በአክብሮት ተቀብለዋል። ለዚህም ከፍተኛ ምስጋና ያለን ሲሆን መላው የኢትዮጵያ ህዝብ እና መንግስት ከፈረንሳይና ከፕሬዝዳንት ኢማኑኤል ማክሮን በዚህ ረገድ የሚጨበጥ ውጤት የሚጠብቅ መሆኑን ከወዲሁ ልገልጽ ፈልጋለሁ። كبرات تقاتلتي إذا كنتات كم ذا فيديو كنكتاتلون كنعزبون زتنحنا عيشل مرحي إثيوبيا أبي أحمد بأمحرنيا فرنسا بحرن أفدق بحرن إثيوبيا كتركب كتحجزنا كبلي سمع إيمانويل ماكرون مرحى فرنسا إذا عيشل مرحي كوميل وكزارب كله كميكيرو تميتو أبت فيديو تقاتلكمون تعذيبكمون تخونو بزقين بتي منجس فرنسا إثيوبيا بحرن أفدق بحرن كتركب كحجزان تدافينو أب فرنسا ترايك خوان مغنياتو أبزوا كرن أفريقيا غربات هاجرات إثيوبيا زخون هاجرات ناتن حزبن مريحنتن سلازلون هاجر فرنسا كمعرب أفريقيا ملوك بملوك تباريرا حجي أبزوا كرن أفريقيا زتفلالي وتهدرا معسكرات نمدكوان تنكسا غزل هاجريا مرحى فرنسا إيمانويل ماكرون أبز على فسلسة معلتات أب كينيا أبز تخيد ركبات نمرعت هاجرات أفريقيا كوغوات اللهم تراينيرو إيمانويل ماكرون أبلع مرعت هاجرات أفريقيا زغبر مغوتات كابوزعات أفريقياوين حيال كوننيتات الناموت يركبالو أب كينياون أنتار فرنسان مرعنا يتهاجرن زعلمه حيال تقاموتات تمال تخيدو كساب مس أكلات تا نامجيجاون تبتحنيرو مرع فرنسان تهاجرن كمعرب أفريقيا مرو بمرو تواريدهم تغليعهم حجاب إثيوبيا ناب كينيان وتهدرا معسكرات نمنداي حسوا مباليهم زركب زلو بروجكت أسمرا عمتاوي 4 مليون طن معدن كفري أب كلتشن 26 ملوعة مخصصة تسفاز قبرلو بروجكت عدنا أسمرا نايفتنا مسرحة وديونا بدرجة مغرب فريات بتسيح خمزلو زحبور من جتات ملو بملونا مفرين تأتيون عمت 4 مليون طن معدن نعداقا كأرمو خانو تقليتون أب كبابي أسمرا تركينو زركب بروجكت عدنا أسمرا نايفتنا مسرح بعود دحر مزامو كأدما يقص نايفرياتو كغرب كم زباقع تقليتون اتسحب ريتا وسيخو بروجكت أسمرا نامولو مسرح بزاقتولو جيزي عمتاوي 4 مليون طن حمد معدن كفر مخانو عمل كيتون بروجكت عدنا أسمرا أب 4 مخازنات مالت انبادورهو عد نفاس جوبون دواروان مسرح عدنو 5 سلاسل زفلاتيهم از بروجكت ابزا زلنا عامت نقميت بمكيار اول 4 تغلتشن 26 نايفتنا مسرح كزازن بقيعون اتحبريتا قتيلو دحر نايفتنا مسرح لحول عاقن كوبر كاب دباروا بعوتنا فرات كقرب كم زبقع تقليتون اتين بروجكت عدنا اسمرا عملكيتو ابسا زرقا حبريتا بروجكت عدنا اسمرا اب قدامو شمونت عامت فلما 29 شح طن كوبر 83 شح طن زينك 4 شح اوز ورقي 1 مليون اوز سيلفر عمت وكفر مخانو تقليتون
بروجكت عدنا أسمران 17 عمتات جمجماو ناي مفرع عدم 5 لو يفلات از بروجكت عدنا عمتاو 4 مليون طن حمد معدن ناب عداغان مقربو علمون فتاتي سلاسل كمزلو نت بروجكت أمريكي تزوص حبريتا يملكت أزي أبربعة أب كبابي أسمرا أبزركب عدتات وهايدو نتفتاتو أم سلسال زركب بروجكت عدنا أسمرا أبير تراتز عبي بروجكت عدنا مخانو ينقرلو بروجكت عدنا أسمرا بتسو ساميتاوي زحازة سيچوان رود اند بريدج ماينينج انفستمنت 400 زونن هاجراو كوربوريشن عدنا إيرترا نتفتات عدنا ويا سلاسل بروجكت عدنا أسمرا شمونتي ميازيخ تشان 24 لعلي غرزلو كوبر أب مخزن دباروان أبعداق عالم بملاخ فرياتو أهارو خبل كم زباق عزفلات كينو أز بروجكت على لواقو كبابي 500 مليون دولار بيلو 5 قمت نز بروجكت أمريكتو سازرق حبريتا يردون حليباي عمت ملوج أو يفري كابات عنا بحليباي كاب سجاجر 12 عمت جيروز ركب تكال مفرج أو سالينا نايتي كبابي بهراوي كونتات أبجمت بمتاو عمت ملوج أو كفر 5 بقعة تحبيرون عم جمرة عمتات نايكل تشح جدك مس إنجليزاو تكال بزكايرو مصنعتي كابات عوضشون هب حليباي زقعزة تكال مفرج أو حليباي كوبانا هنس أسواد حرز جبر مسرح تتعفيفو مدب سجاتات بحر بزعبا بحليباي تركون زركب جراج أو حليباي عمل كتا سنبت 10 جنبت أبزرق حتى حبريتا حليباي عمود ملوج أو كفر 5 بقعة جليتا مدب سجاتات بحرنا أبكلتشن 10 شدشان عمامات مسرحا مدكان جراج أو حليباي كم استجمرة بمحبر أبكلتشن 20 تزازيمو فرياتو كأرب كم جمرة جليتا أتا أبسجاتات بحري عمل كتا مربات التزرقح مدب سقاتات بحري جرات حليباي كابتي أبات عزنبرة جراج أو فلوينات كم زلو دحر مردا أتي أبات عزنبرة جراج أو أب كرامات كورح شعتك صور حسلسة أبزنبرة جزية فرياتو يقرب كم زنبرة جليتون مفرج أو حليباي جن عمت ملوج أو كفر ربع خمزلو أرديا تكال مفرج أو حليباي كينو مفرج أو بيت مرتمويا بمخان أبتبوطا نستمردبو سرحتنياتات نايمويا سلطانا يهب كم زلو جليتا بتوسغي كاب كبابي وغيرون زركبو نبرتنا يسرح عدل فتيرو خمزلو مدب سقاتات بحرنا عمل كتا أزغم زيلو خلو تكال مفرج أو متصوع جراج أو حليباي نافشو مونتميتي هكتار كعب مخانو تقليت نيريو أتا حبريتا أب حليباي توريكو نزر كام مفرج أو نايم عباين مسفوح بزكايلو لزولو تعري أبزمت عمد كابز زلو 6 هكتار جرات نافشو مونتميتي هكتار جراج أو كعب 5 خانة متيهت فرات سعر حبيرانيرا أب عالم كابز ركوب بحرتات بيج أو منتو زفلت كأيه بحر إتونن إيرترا بزوحو تج أو نمركاب أبز قبر زولو تعري تكال مفرج أو متصوع أب حليباي جراج أو بمدوكان اتفتاتو أم سلسال يركب أزي كابسالي نانا بحليباي تسجاجروس تركونا جراجو أبز جزازي 6 هكتار جراجو مهرتو مكابي زركاب منيسر هبت بحري بمنجد تكال مفرج أو متصوع كابزي أب حليباي دكين وزركاب حدش جراجو كاب 6 هكتار جراوت مفرج أو أب عمت أستا 3 طن أو كحفز كم تسنح متيت فرز عري أب حتى ما أسفرا أتا متيت وسيخة أزي أب حليباي تركين زولا حدش مفرج أو أبز مت زولا عمت نزي 6 هكتار جراجو نافشمون تميتي هكتار جراجو بمعباي متأنز حفز أو كعب وطينه كم زنا برا بمجلاز أبز جزازي عمت ملو فرياتو كقرب كم زباقعة تزوج حبريتها أرديو تكال مفرج أو سالينا أبشن عتميتن شوعتن بإيطاليان كم استجمرة سندات نايت تكال كحبرن كلو هزبير تراجن كرمز تكال مدكانو أب حسمتن بورين بزجبرز نبرة عيوج أو يفر 5 نبرز فلاتيو متنج أو منت كأه بحري 4 PPT كم زبط سحكي لاتات بحري قلتو سرعات بلصقنا أبلعلي إيرترا ورار بمفصام أفدق بحر نمونان وتهدراو مدلوات يقبر كم زلو بقولو عابز قلصو زلو وان فرنسا حانت كابتنا جوخا بمبال وتهدراون قطباون حاقزا زقبرا لزلو وهاقرات مخانام بزعبا زقود حابريتا زلو ومنشتات زقلصو خوينام بريزيدنت فرنسا أب حاصير اوانو نسال سايقزيو نابتهاقر مبصاح يكايدالوم